السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سنقوم بتقديم أو إكمال الجزء الثاني من درس الغاميتوجينيز فيميل اللي كتعني اوفوجينيز. في الفيديو السابق كنا هضرنا على الغاميتوجينيز مال اللي هو لي سبرماتوزويد. اول حاجه كنعرفوا بلي ان لو سيستيم ريبرودكتور فيميل هو لوفوجينيز. عندنا هنايا لو سيستيم ريبرودكتور فيميل فيو دو فاس. اول حاجه خصنا نعرفوا فين جاي لوفير، فين جايه لوفير. عندنا لوفير هنايا كيشدها لومبول كتكون هنايا، وعندنا هنايا لوتيروس، وهذا كول يوتيريان، وهذا لو فاجان. هذا لو فاجان هو واحد سائل كيميائي. هنايا عندنا امبول عاوتاني دو لوفيدوكت. هاد لومبول هي اللي كتشد لنا لوفير كما هنايا. عندنا هنايا كور لوتيال ولا كور لوتيون، وعندنا هنايا ce sont des follicules ovariens. بلو بريسيزامون غادي ناخدو لوفير بشكل مقرب وغادي نشوفوه هنايا. ها هي عندنا، هذه هي لوفير. خصكم تعرفوا الاسماء ديال كل حاجه كاينه في هذا لوفير. اول حاجه عندنا ليبيديليوم دو ريغروفمون، وعندنا هذه عندنا فوليكول سكوندير. عندنا هاد الكحل اللي كيبانوا لنا هنا، نقاط الكحل ها هما كاينين بزاف. ce sont des follicules primordiaux et primaires. هذا هو le corpus luteum en dégénérescence. عندنا هادو وهادو ce sont des vaisseaux sanguins. وهاد الخوا هو كيتسمى ميدولا. وعندنا هنايا لا ممبران اكسترن ديال لوفير كيتسمى ابيديليوم دو ريكوفرمون. و هاد البلاصه اللي كيشير لها السهم كتسمى تونيك البونيي دو لوفير. وهنايا عندنا فوليكول سكوندير. هنايا عندنا لي فاز دو لوفوجينيز كما كيبان لكم هنايا. عندنا 3 فاز دو مولتيبليكاسيون، فاز d'accroissement و فاز دو ماتوراسيون. بالنسبه لا فاز دو مولتيبليكاسيون عندنا واحد لا سيلول مير عندها 2 زين. هاد لا سيلول مير كتعرض للميتوز. ملي كتعرض للميتوز كتعطينا 2 سيلول في كيكونوا ايدونتيك لا سيلول مير. بالنسبه لا مولتيبليكاسيون يعني كيتمولتيبلياو، كيتكاثروا، كيعطيونا ما يسمى بلوفوغوني اللي كتكون على شكل امبريون. في لا فاز داكروازمون عندنا لوفوسيت 1 كما هنايا. هاد لي زوفوغوني كيديجينيراو وكيعطيونا واحد لا سيلول كتسمى بلوفوسيت 1. وهاد لوفوسيت كيكون الديامتر ديالها ما بين 30 ميكرومتر حتى 140 ميكرومتر. وكيكون عندنا واحد لا بروميير ديفيزيون دو ميوز، يعني من 2 زين كيوليو لنا ان. بالنسبه لا فاز دو ماتوراسيون هاد لوفوسيت 2 غراس لدوزيام ديفيزيون دو ميوز كتعطينا ان، وكتعطينا واحد لوف اللي هي 2 زين غراس لواحد الفيكونداسيون. à partir de la puberté.
هاي عندنا première phase قلنا phase de multiplication dans l'ovaire embryonnaire des vertébrés. Les cellules germinales se multiplient activement et portent le nom d'ovogonie. يعني كيتملتيبلياو كيتكاثروا بطريقة active وكيعطيونا le nom d'ovogonie. Cellules diploïdes يعني deux aines arrondies d'aspect indifférencié et de grande taille يعني عندهم واحد la taille اللي كبيرة. Leur noyau renferme un ou deux nucléoles et une chromatine finement granulaire et leur cytoplasme possède peu d'organites. يعني قالك النوايو ديالهم ديك اللي كتكون في داخل السيلول كيكون فيها دو نيوكليور وعندها واحد الكروماتين غرانولير او في السيتوبلازم ديالو كتبوسيدي شويه يعني بو دورغانيت يعني ما عندهاش بزاف دي زورغانيت. هاد لي زورغانيت منهم لي ميتوكوندري ومنهم ريتيكولوم اندوبلازميك وعندها واحد لاباراي دو كولجي ريدوي. Les ovogonies issues d'une même cellule souche sont reliées par des ponts cytoplasmiques et leurs divisions sont synchrones. بالنسبة la phase d'accroissement قالك هاد plusieurs ovogonies qui dégénéraient. Environ la moitié seulement des 4 millions entament la phase d'accroissement. On les appelle ovocytes 1 كما شفنا في الوثيقة السابقة. Les ovocytes 1 ne sont plus reliés par des ponts cytoplasmiques يعني ما كيكونوش مرتبطين par des ponts cytoplasmiques. La longue phase d'accroissement peut scinder en deux sous-phases. Une sous-phase de petit accroissement s'étend de la vie foetale à la puberté يعني la vie foetale هي الحياة الجنينية حتى البلوغ. La puberté هي سن البلوغ ou même plus tard. Et voilà des générations de plusieurs ovocytes 1. وعندنا la troisième phase اللي هي phase de maturation واللي هي la phase التالية caractérisée par la poursuite de la méiose يعني كيكون فيها واحد الميوز يعني من دو فين كتعطينا ان. Elle commence à la puberté يعني هي كتبدا من la puberté ما كتبداش من la vie foetale كتبدا من سن البلوغ ou plus tard dans la vie adulte يعني une fois كتكون la puberté donc راه كنكونوا في واحد la vie دوك ديك لافير كتكون في واحد la vie adulte يعني كما كنقولوا adulte يعني كما نقولوا راشدة ولا بالغة jusqu'à la ménopause. Donc tous les ovocytes 1 notamment pas cette phase en même temps يعني ماشي كاع لي زوفوسيت 1 كيكونوا في لا فاز هاد لا فاز دي ماتوراسيون يعني ماشي كاملين كيتماتوريو اون ميم طون يعني كل وحده كتماتورا في طون ديفيرون على الاخرى. La maturation se produit selon un cycle précis et n'implique que quelques ovocytes à la fois. Ainsi dans l'ovaire d'une femelle amniote sexuellement mûre on trouve des ovocytes 1 à l'état dormant يعني ما كتكونش اكتيف يعني كتكون dormant يعني قالك كنلقاو des ovaires des ovocytes 1 اللي كيكون في l'état dormant وكيكونوا des ovocytes اللي هما actifs. La première division méiotique résulte en deux cellules haploïdes يعني N mais كيكون في la première division كيعطيونا دو سيلول haploïdes اللي هما N de taille très inégale يعني ماشي ما عندهمش دي طاي اللي هما égal يعني ما عندهمش نفس لا طاي كل طاي كاين وحده صغيره باغ اكزومبل وحده كبيره. ها هي un gros ovocyte 2 et un tout petit globule polaire destiné à dégénérer. هادشي اللي كاين في لي فاز ديال لوفوجينيز. ودابا غادي ننتقلوا لي فاز نتاع السبرماتوجينيز اللي كيكون في فلوم. بالنسبه للسبرماتوجينيز عندنا
بحال لي فاز نتاع لوفوجينيز بحال لي فاز ديال السبرماتوجينيز phase de multiplication phase d'accroissement phase de maturation بالنسبه للبروميير فاز اللي هي لا فاز دو مولتيبليكاسيون كيكون عندنا واحد لو سبرماتوغوني ديبلويد دوزين. هاد لا سبرماتوغوني دوزين كيتعرض لواحد الميتوز وكينقسم كيديفيزا. ملي كيديفيزا كيعطينا سبرماتوغوني حتى هو ديبلويد وكيعطينا سبرماتوسيت اللي حتى هو ديبلويد. هادشي كاين في لا فاز دو مولتيبليكاسيون. في لا فاز داكروازمون عندنا هاد سبرماتوسيت ديبلويد كيرجع لنا ولا كيبقى سبرماتوسيت دوزين في لا فاز داكروازمون، ولكن كيكون عندنا واحد لاكيمولاسيون دي سبستانس دو ريزيرف كما كتلاحظوا. كتشوفوا هنا النوايو كبيره وهنا النوايو صغيره حيت كيكون هنايا في لا فاز داكروازمون accumulation des substances de réserve. اما بالنسبه للماتوراسيون ولا لا فاز دو ماتوراسيون هاد سبرماتوسيت ديبلويد كتعرض لواحد البروميير ديفيزيون ميوتيك يعني الميوز كيعطينا دو سيلول اللي هما ابلويد. هاد لي دو سيلول ابلويد كيتسماو سبرماتوسيت 2 وهاد لي سبرماتوسيت 2 كيعطيونا كينقسموا وكيعطيونا دي سبرماتيد. دونك في لا سبرماتوجينيز كنبداو بلا سبرماتوغوني وكنتهيو بسبرماتيد. à partir de la puberté عندنا كما قلنا سبرماتوغوني دو بلويد كيكون عندنا واحد لا فاز داكروازمون كتعطينا سبرماتوسيت ديبلويد par l'action de méiose 1 يعني première méiose كيعطينا سبرماتوسيت 2 ابلويد. من بعد كتعرض لواحد الميوز ثاني او ديفيزيون ميوتيك 2 كتعطينا سبرماتيد 1 وهاد لا سبرماتيد كتولي لنا سبرماتوزويد par l'action de spermiation. عندنا في لا فاز دو مولتيبليكاسيون processus continu commençons dès la vie foetale يعني كتبدا في الفتره ولا الحياه الجنينيه وكتولي très actif في البلوغ et se poursuit jusqu'à la sénescence. La spermatogonie souche à deuxième chromosome se divise par mitose en donnant une nouvelle spermatogonie souche. يعني في الاول كتكون سبرماتوغوني دو souche à deuxième chromosome من بعد كتنقسم par mitose وكتعطينا دو نوفيل سبرماتوغوني souche وكتعطينا واحد الاوتر spermatogonie qui sont tous subis plusieurs méthodes. La phase d'accroissement elle est liée à l'accumulation des substances de réserve كما قلت لكم في le noyau qui يكون accumulation. وبالنسبة la phase de maturation de brève durée le spermatocyte 1 subit une division réductionnelle يعني واحد الانقسام اختزالي réduisant ainsi son matériel héréditaire à la moitié pour donner deux spermatocytes 2 يعني كتعطينا deux spermatocytes 2 chacun a un chromosome يعني haploïde. Puis chaque spermatocyte 1 subit une division équationnelle pour donner deux spermatides toujours à un chromosome يعني كيعطيونا حتى هما un chromosome اللي كتعني haploïde. بالنسبة لهاد لا فاز اللي هي différenciation la spermiogenèse, chaque spermatide va se différencier en une petite cellule flagellée. يعني هذا السبرماتيد كيتحول لواحد البيتيت سيلول اللي كيكون عندها واحد الفلاجيل اسيتوبلازم ريدوي
لو سبرماتوزويد كيتسمى دابا في التالي كيعطينا لو سبرماتوزويد. الى هنا غادي نكونوا انتهينا من لا ستركتور ديال لا فيميل اللي هي لوفوجينيز سيستيم ريبرودكتور تاع الفيميل او لي فاز نتاع لوفوجينيز وحتى لي فاز ديال لي سبرماتوزويد ولا سبرماتوجينيز. الى اللقاء والى الفيديو القادم ان شاء الله.